قال لي هذا بابهم شنو؟ قلت له شو اسوي عباس بعد ما شايف. قال لي روح اشتم الباب وتعال. ايام داركم. ايام داركم والله. قال لي روح اشتم الباب وتعال. فرحت انا اريد اشتمه، طلع ابوه والله العظيم والله. قلت له يا اخي شيل لك غرض والفان اريد ان بعتبه بابكم قمت اشتم الجنة. الله الله. يا اخي شيل لك غرض والفان اريد ان بعتبه بابكم قمت اشتم الجنة. انا زلمة وطب لو صار فصلك ليل. انا زلمة وطب لو صار فصلك ليل، دخيلي من نجا ما خيب الظنه. من كل قلب احب، من كل قلب احب، ما دورت غايات. من نبكي لي فوق انسان نقعنه، من نبكي لي فوق انسان نقعنه. ما تدري بخلفتك عذبه الدلال، ما تدري بخلفتك عذبة الدلال. ترى هم ينشول عن النار يتدنى. المر من عندكم ضقت لهذا اليوم اشبق بالباب.